استعدادات المنتخب المغربي بقيادة وليد الركراكي لمباراة منتخب النيجر في ملعب الرباط بالعاصمة الرباط. كتلاحظوا معنا الاستعدادات اللاعبين لهذه المباراة المهمة اللي غادي تكون يعني مهمة وفاصلة يعني في التأهل المنتخب المغربي إلى كأس العالم، يعني بصفة رسمية غادي يتأهل إلى فاز أو تعادل في هذه المباراة. منتخب النيجر منتخب يعني ماشي منتخب سهل، اللي لعب معاه مؤخرا في المباراة السابقة في الذهاب يعني بقيادة بدو الزكي. المنتخب المغربي يعني بصعوبة فاز على هذا المنتخب، يعني منتخب قوي ومنتخب يعني عرف كيفاش يعذب المنتخب المغربي بقيادة بدو الزكي في المغرب. يعني بجوج المواجهات، لا الذهاب لا الإياب، يعني غادي يتلعبوا في المغرب، بحكم أن النيجر يعني ما عندهاش مواصفات الملاعب ديال الفيفا، هادشي اللي خلاهم أنهم يلعبوا في المغرب، وهادشي.